السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مهندس علي ناصر، خبير سوليدوركس معتمد. في الفيديو ده هنوضح تأثير إجهاد الشد على عينة شد بالمنظر ده. المطلوب هنا نحسب الستريس كونسنتريشن في المنطقة ديت اللي أنا عامل فيها نوتش. تمام. الفكرة في التمرين دوت إن أنت مش هيبقى عندك نقطة فيكسيشن. هناخد تأثير الفيكسيشن بحيث ان احنا نأثر بإجهاد شد من الطرفين. تمام. ومطلوب نحسب الاس اكس، والاس اكس اللي هي الاستريس نورمال في اتجاه اكس. تمام. عند المنطقة اللي فيها تركيز اجهادات. تركيز اجهادات زي ما احنا عارفين ان هو معناه تغير في القطر. المنطقة اللي بيحصل فيها تغير من دايمنشن كبير دايمنشن صغير بيحصل دايما عندها ايه؟ تركيز اجهادات او ستريس كونسنتريشن. تمام. طيب هنبدأ بقى نفتح البرنامج. افتح المثال البارت دوت. طبعا لازم تعمل سبليت لاين عشان تقسم البارت دوت لجزئين. هي دي التركة اللي موجودة في الكيس ديت، مفيش غيرها. طيب ادي البارت فتح معايا. هاخد بلان بينصف الجسم ده في النص. تمام. واروح افتح من فيتشرز سبليت. اختار سبليت. لو سبليت مش ظاهرة معاك هتجيبها من تول كاستمايز. خش على الكوماندز، دور في الكاتيجوريز على الفيتشرز. تمام. وشوف هنا السبليت. ادي السبليت، تاخده وتسحبه هنا وتقوم حاطه في اي مكان هنا هيظهر معاك. تمام. او ممكن بطريقة اخرى ان انت تكتب هنا سبليت، هيظهر معاك الامر. تختار كوماند وتكتب سبليت، هيظهر معاك على طول. طيب هتبدأ تفتح السبليت وتختار الجزئين. تختار الاول البلان والجزء دوت والجزء ده وتدوس اوكي، هينصف لك البارت الجزئين. تمام. هنبدأ بقى نعمل الاستادي بتاعتنا. نيو ستادي سيموليشن، دوس اوكي. نعرف الماتيريال وليكن بلين كاربون ستيل. سيب الكونكشنز زي ما هي بوندد. الفيكتشرز مش هاخد فيكتشر، ده الجديد بقى اللي انا البلان اللي انا خدته دوت والسبليت هيعتبر هو الفيكسد بتاعي. هبدأ اخد اللود بتاعي عبارة عن بريشر على السطح ده و بس الخارج ريفيرس. تمام. وعلى السطح ده. تمام بالمنظر ده كده، وقيمته 1 ميجا باسكال. ادي الميجا باسكال 1. من هنا بقدر اغير الوحدة زي ما انا عاوز وادوس اوكي. كده عرفت كل حاجة. اعمل مش اند ران. حلو. تمام. طيب دلوقتي حصل مشكلة في الحل لان انا مش واخد فيكتشرز. فلما مكونش واخد فيكتشرز لازم اعرف حاجة في البروبرتيز بتاعت الموديل. ده انا اروح هنا على البروبرتيز بتاعت الموديل واختار السولفر يبقى سوفت سبرينج ستيبلر موديل عشان اقدر احل. ممكن احسن الحل اللي انا اختار مثلا اتش ادابتيف و number of loops مثلا نخليه 3 وندوس اوكي ونعمل رن. هيبدأ يحل دلوقتي، مش هيبقى فيه مشاكل بإذن الله. هو كده خلاص خلص الحل.
بس بيعمل بي اتش ادابتيف لوب 2 وفاضل لوب 3. تمام، عشان يحسن النتائج. هيعمل حل كمان كده. خلص، ده اخر حل، الحل التالت. بس كده تمام. اوكي كده خلص الحل. تعال نشوف انيميشن لللودز. بص، ده اللودز المؤثرة من الاتجاهين. دلوقتي انا عاوز احسب ايه بقى؟ عاوز احسب الاس اكس ستريس. اروح على results، اروح على الستريس واعمل edit definition واختار اس اكس اللي هي normal stress في اتجاه الاكس. تمام، وادوس كده اوكي. اظهر الشو مينيمم وماكسيمم من الشارت اوبشن. تمام، هو عاوزه عند الاريا كونسنتريشن. طبعا هيبقى هنا، يبقى ده الاحمر دوت اعلى ستريس موجود عند الجزء دوت. الستريس كونسنتريشن اس اكس هو دوت 8.3 نيوتن على المتر سكوير. كده يبقى انا جبت المطلوب الاخير. كده يبقى خلصنا كل حاجة، وبإذن الله نتقابل في تطبيقات اخرى.